اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وإخواننا المسلمين ومن أحبنا فيك ومن أحببناه فيك من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم اغفر لنا كل ذنب واحفظنا من كل جنب وادفع عنا كل كرب يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحم حوزة الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أرادنا وأراد بلادنا وأمننا بسوء فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميره يا سميع الدعاء. اللهم اكفنا شر الأشرار وكيد الفجار وشر طوارق الليل والنهار. اللهم رد عنا وعن بلادنا كيد الكائدين وحقد الحاقدين وعدوان المعتدين ومكر الماكرين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تدفع عنا الوباء وأن تكشف عنا البلاء. اللهم اكشف عنا كورونا، اللهم اكشف عنا كورونا، اللهم اكشف عنا كورونا عن بلادنا وعن بلاد المسلمين وعن العالمين أجمعين يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ أجيالنا وشبابنا من الإرهاب والمخدرات والفتن ما ظهر منها وما بطن يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر جنودنا المرابطين على ثغورنا وحدودنا. اللهم تقبل شهداءهم وعاف جرحاهم واشف مرضاهم وردهم سالمين غانمين يا رب العالمين. اللهم احفظ مقدسات المسلمين. اللهم أنقذ المسجد الأقصى من المعتدين يا رب العالمين. اللهم اجعله شامخا عزيزا إلى يوم الدين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا